بسم الله روحي طالع معك. الله حلو حلو. غوص يلا معك. اطلع اطلع. طلع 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 طلع. خذها مع الرز هيك. أنا من زمان بدي أجرب وصفة السليق، بس مؤخرا اتحيرت بين السليق الطائفي والسليق المكاوي والسليق الحجازي. كل بلد إلهم وصفة سليق بتفاصيلها الخاصة، فأنا اليوم بدي أقوي قلبي وأسمي وصفة السليق تبعت اليوم سليق مكاوي. أي قصة من الخروف اللحم الضاني، هاي مثلا مرتبة وحلوة. إذا بدي أشيل الجلد هذا كمان، هذا جلد بدنا نشيله إذا بنقدر. بحتاج بصلة 4 أسداس، وبدي مستكة. ولع النار الكبيرة، طنجرة كبيرة، ملعقة سمنة بلد كبيرة، المستكة حب زي ما هي، وبنزل اللحمة 3-4 دقائق ياخذوا تشويحة. وبعدين إذا بتحبوا، أنا جاي عبالي اليوم، إذا حبيتوا يعني بتضيفوا، مش غلط. وإذا بدكم تضيفوا توابل هنا ضيفوا هيل، قرنفل، قرفة، اللي بدكم يضيفوه. بشيل الزفرة وبكمل عليها مية. وهلقيت قبل ما تستوي اللحمه بدي احضر شغلتين. بدي اغسل رز. هلقيتها شوفوا بين مدينه ومدينه بيختلف، في ناس بيستعملوا مصري كله، وفي ناس بيخلطوا بين مصري وبين بسمتي، وفي ناس بيعملوا بس بسمتي. فانا اعتقد انه الوصفه المكاويه رز مصري 70% و30% رز بسمتي حبه طويله. فبدنا نغسلهم ونحضرهم. وبعدين بدنا دقه هيك جنب الاكل، واحد يكون فيها حراق، يكون فيها ليمون، تكون هيك زاكيه، يعني فلفل حار على بصل اخضر، ضرس توم واحد بس، شوية بندورة، شوية كزبرة خضراء، ليمون. بس أنا جاي عبالي أضيف شغلة اليوم هيك كتغيير. بدي أبشر برتقالة وأعصر نص برتقالة عليها. برتقال على الدقة جديدة هذه. هيك جاي عبالي اليوم. لقيت أول إشي بدنا نعمله قبل ما نعمل الرز، بدي أدوق المرقة أشوف ملحها كيف. بسم الله. ممتازة. بدنا نظبط الرز على السريع، طريقة سهلة جدا. باخذ مرقة وبنزل. هذا المصري وهذا البسمتي. مش لازم كلها مرقة إذا المرقة ما بتكفي. هاجي تشوفوا علي طريقة الرز هنا مختلفة تماما عن اللي بنعرفه. هنا الرز لازم يكون مطبوخ بزيادة لدرجة إنه اتفتت وصار مخبص، بس على زكاوة. فالمية بدها تكون بزيادة ويغلي براحته لغاية ما يبدأ يتفغص. بعدين بدي أجيب حليب أو حليب ناشف وأضيف عليه شوية مية، وبزود كمان بخليه مرق بزيادة، وبنزل الحليب وبخليه يضل يغلي على نار هادية لغاية ما يصير مفغص تماما. وجاي عبالي كمان اضيف قشطه وشويه ميه هنا. هي الطريقه الاصليه فيش فيها قشطه، بس انا جاي عبالي اجرب، وفي بعض الشيفات ضافوها فانا بدي اضيفها. وهيك صار جاهز 100%. شوفوا معي. يا سلام يا سلام، هذا القوام اللي بدي اياه، واللحمه جاهزه 100%. يا سلام. بدي ملعقه سمنه ادوبها على السريع. بدي اجيب اي صحن، هذا يمشي الحال. في عندي رمادي وفي عندي هذا اللون، حبيت هذا اللون انا اليوم. وبنيجي هيك وبنقول له بسم الله روحي طالع معك. الله الله. اللون الابيض فخم جدا. بدنا نكيف اليوم. ابييه. الله معك. هي الثانية. حلو حلو. غوص يلا معك. هي اللحمة دابت. وتعال انت يا ابو شريك. اطلع اطلع. ابييه. بدنا نجيبه هيك ونقول له الله معك روح. سخن لسه. بناخذ السمنة زي هيك، وبدنا ننقطها زي هيك. وبعدين اهم طعم هلقيت لازم نضيفه الفلفل الاسود الفريش، بدون بقدونس، بدون صنوبر، بدون ولا اشي. وبنقول بسم الله. نروح في الموزة الصغيرة هذه. يا سلام. سخن مش عارف اكل. خليه يبرد شوية وبرجع له. وبصراحة الراس كبير على هاي الصينية، المفروض على صينية هالقد نحط الراس. مش فاهم ايش بفكر انا قاعد. بدي اشيل الراس من هنا عشان الواحد يعرف ياكل يا جماعة الخير. بسم الله الرحمن الرحيم. نرجع لموضوعنا ونقول بسم الله، وناخذ الطراوة هذه. يا سلام. الله. هذه الأكلة كلها طراوة، كلها طراوة. يا إلهي. حبيبي. اللي بده أكلة فيها طراوة على كل الأصعدة يخش في السليق. جربوها. الله.
طلع كيف؟ طلعوا لي كيف؟ نرجع لحبيبنا اللزم هذا، تركناك على راحتك لما قلت بس، وبنيجي للحمة الطرية اللي على الجنب هذه تبعت الخد. حبيبي بس هذا بده قاعدة تحنكش لحاله، وبعدين برجع لك انت. يا الهي عظمة عظمة. شوفوا لي هاي، طلع الطرف، طلع خذها مع الرز هيك. يا إلهي السليق المكاوي، مكاوي يعني من مدينة مكة من السعودية.